وراهم دراهمي. وش من دراهم يما؟ وراهم دراهمي اللي سرقتهم. وراهم دراهمي اللي سرقتهم. ما نعاودوش الهضرة بزاف. شكون اللي حيسرق في الدار من غيرك انت؟ شفتك البارح تحوم كي البومه في الدار، تحوم تحوم، و déjà بالعلامة جيت قلت لي يما خصني 200,000. وراهم دراهمي اللي سرقتهم، اجبدها ما تخليهاش نكبرها معاك. يا يما ما سرقتش، ربي يهديك يا يما. سما انا مهبوله، سما انا نسكت على دراهمي اللي تسرقوا ولا انا مهبوله تزيد تقول لي ربي يهديك؟ وراهم دراهمي اللي تسرقوا. ولا غير ربي يهديك يا يما، وش بيك هذا وقتها انا سرقت؟ خلاص، سما حبيت تقول انا زعما tellement راح لي العقل ما نتفكرش وين حطيت دراهمي، هكا حبيت تقول. حوسي مليح، حوسي مليح يما، ولا تفكري وين حطيتيهم، انا والله ما شفتهم. كيف ما نتفكرش وين نحط دراهمي؟ كيف كنت حاطتهم هنا، كنت هنا حاطط دراهمي. الله ينعلك يا شيطان، عم بالك تظلم انسان، الظلم ظلمات يوم القيامة، الظلم ظلمات يوم القيامة. يما كنت نسيي فيك برك اذا تسرق، والله déjà caméra cachée تاع رمضان تاع العام الجاي يا وليدي. نحط لك تتغدى طاب.